السلام عليكم l'équipe. اليوم نهضروا على deux sujets. ال sujet الاول نهضروا على الماتش تاع ويست هام مع Genk تاع l'Europa League، l'équipe تاع بن رحمه، وبن رحمه اليوم هو titulaire. ونهضروا على ال classement FIFA تاع l'équipe nationale تاعنا واش راهو صاري. Bon، نبداو بالماتش تاع بن رحمه. كيما قلت لكم، بن رحمه موش titulaire، حاجة bizarre parce que بن رحمه يضل يلعب titulaire وهو في ال Premier League هو كلش، هو الونزو تما هما ويست هام. بصح اليوم راهو remplaçant. معاقب؟ لا، موش معاقب. هذا كلش حسابات خاوتي. علاش؟ ويست هام عندها الماتش نهار الحد، عندها derby، entre parenthèses derby مع توتنهام. Bon، نزيد نخرج برك من ال sujet. الديربي تاع ويست هام هو ميلوول، وقيلا le derby le plus dangereux في l'Angleterre ولا ماشي في le monde. كي تتلاقاو تنوض القتيله. مزية وحده راهي première division، الاخرى deuxième division. داير داروا عليها même film، غير باه هذه خارج تسمى petite parenthèse. وتوتنهام ديربي تاعها مع ارسنال. المهم، كيما قلت لكم، parce que عندهم ماتش نهار الحد و match important. ويست هام دخل اليوم ديفيد مويس غير les remplaçants. علاش؟ Déjà هو classé premier في ال groupe تاعو، حاس روحو بلي راح يكاليفي، وعنده au même temps match contre توتنهام، match très important خاطرش توتنهام concurrent direct. Déjà توتنهام راهم مكلاسيين 5 15 points وهما 7، ويست هام 7 ب 14 points، بيناتهم un seul point. وفي زوج راهم يلعبوا باه يكاليفيو la Ligue des Champions. وباه يعود في علمكم باللي هادو les équipes، كاين des équipes صح يلعبوا على l'Europa League، ماذا بهم يروحوا le plus loin possible، وكاين les équipes اللي يحوسوا يكاليفيو la Ligue des Champions، surtout en Angleterre. الانجليز تربح ال champion، اللي يربح ال championnat يربح دراهم اكثر من اللي واحد يربح la Ligue des Champions، باه يعود في علمكم. وكل ما تكون مكلاسي مليح كل ما تربح بزاف دراهم. تما هي يحسبوها، رانا في ال début تاع ال championnat، l'Europa تاني début تما في les groupes، les matchs تما مادام ضامنين plus ou moins طلعه، وطاح لهم الماتش مع concurrent direct، يدخل les remplaçants باه يلعب ال match à fond تاع توتنهام. كيما قلت لكم، كاين des équipes اللي يكونوا عارفين رواحهم ما راهمش رايحين يلعبوا la Ligue des Champions، تما يلعب à fond. هذه l'Europa League يلعبها à fond، كيما يقول لك حتى وين ما ينجم يروح. وكيما des équipes كيما توتنهام، ويست هام، هادو اللي راهم يلعبوا l'Europa League بصح يحوسوا يلعبوا la Ligue des Champions، يشوفوا يحسبوا، هي كلش حسابات. وال match le plus important ليهم، تشوفوا بن رحمه يلعب الماتش الجاي، يلعب titulaire هو والونزو، parce que match très important، اللي يربح تما يكون مكلاسي خير باه يكملوا. هذه هي خاوتي. كيما قلت لكم، le fait تاع خلاه تاني remplaçant parce que اليوم الخميس، اليوم رانا الخميس ويلعبوا الحد، ما بين الماتش هذا والماتش الجاي كاين كيما نقولوا même pas 3 ايام، هي même 66 heures، 66 ساعه، même pas 3 ايام، 72 ساعه. Joueur ما يبيكش récupérer، كاين joueur من joueur على بها نص l'équipe بدلها. وتوتنهام ثاني كيما يقول لك ما تسمى عندهم reposé اكثر منهم. Alors او يحوس يمد plus de chances لروحو باه يلعب le match الجاي à l'aise. هذا ما كان. المهم، على بها ما دخلوش titulaire. هذه اللي حبيت نفهمها لكم. Le deuxième sujet هو ال sujet تاع classement FIFA. خاوتي، اليوم صحابي كاع يحكوا لي كيفاش الجزائر ما ربح، ما خسرنا حتى ماتش وهذيك، و تما رانا طحنا في ال classement surtout في l'Afrique، تونس فاتتنا، المغرب فاتتنا وهذيك. Normal، معليش، بصحتهم يا خويا كاع pays du Maghreb، بصحتهم. بصح نهضروا classement FIFA، هذا واحد ما يفهم، ماشي واحد ما يفهم حساباته، ماش عارف. عييت نحوس في الانترنت، درك نقول لكم واش شفتوا حساباته. كي تشوف premier راهي la Belgique، deuxième البرازيل، troisième France، quatrième Italie، cinquième Angleterre، sixième Argentine. La Belgique ça fait عوام، ماشي عوام، شهور وشهور هما premiers. L'équipe اللي دائما مكلاسيا première بصح عمرها ما ربحت titre. ما نقولوش حنا اللي حقروناهم. ها ال deuxième البرازيل، bon البرازيل صح وهذيك حتى ما ربحوش، عندهم شحال ما ربحوش. troisième فرنسا championne du monde، حنا كنا نقولوا champion d'Afrique كيفاش ما كان، فرنسا championne du monde ماهوش premier. زيد l'Italie ها جديده غير كيما ربحت coupe d'Europe ماهمش parmi، ما نقولوش premier parce que حسابات، راهم quatrième. l'Angleterre finaliste، l'Argentine ربحت la Copa América تاني ماهوش premier. المهم واش تفضلوا، نكون champion du monde مكلاسي dixième ولا ال 20ème، ولا نكون ما ربحت حتى والو، ما ربحت حتى trophée ونكلاسي premier؟ اخويا دوها يا اخي، classement FIFA كوكا كولا، عطوهم الكوكا كولا، نخلصوا لهم الكوكا كولا، ما كاش مشكل. la même chose لينا حنا l'Afrique، bon حتى حنا شويه l'Afrique شويه راكم عارفين، la même chose لينا حنا l'Afrique، ما ربح ما خسرناش حتى ماتش، شحال 31 matchs، champion d'Afrique الحاله، ورانا كما classés quatrième خاوتي، quatrième في l'Afrique. سينيغال premier في l'Afrique، تونس deuxième، Maroc troisième، حنا quatrième، نيجيريا cinquième. هذا ما كان، معليش مكلاسين 30 يا خويا، معليش انا خليني نكلاسيو كاع 100 في ال classement تاع الكوكا باه نشربوا كوكا. يا اخي رونالدو نحا الكوكا وحط الماء. نكلاسي 100ème بصح نربح la coupe d'Afrique، نكلاسي 100ème بصح l'équipe نتلاقى معاه يقول لك بابا تلاقيت مع الجزائر. هذه هي خاوتي. وفي l'Afrique راك عارف كاين الكواليس كما قال حافظ الدراجي واحد الوقت. درك انا شفت، قعدت نحوس وشفت دائما parce que calcul صعيب لما تكون قريت les mathématiques الرياضيات. هاو درك نقرا لكم واش ال calcul تاع الفيفا. تسمى le calcul est en effet très simple. On prend en considération quatre facteurs principaux qu'il faut détailler pour le bien comprendre. Ah non, pardon, pour bien comprendre. La formule mathématique tient sur une seule ligne. P égale M fois I fois T fois C. وهي رايحة. ال P واش معناتها؟ ال P nombre de points gagnés par l'équipe au classement FIFA. هكذا. هاي صح. ال M valorisation du résultat. تسمى يقول لك 3 victoires 3 points, match nul 1 point, défaite 0 point. À noter qu'une victoire au tir au but 2 points. تسمى 2 points تاع في penalty au vainqueur et 1 point اللي يخسر. صح. بعد في ال I importance du match. تسمى الماتش كيفاش زعما voilà. Une rencontre amicale, match amical vaut 1 point. Un match de qualification aux coupes continentales, par exemple, groupe de qualification pour l'Europe et mondial rapporte 2,5. تسمى هادو كلش حسابات هما يحسبوهم. Les phases finales de coupe continentale type Europe et Confédération valent 3 points. La phase finale de la Coupe du Monde équivaut à 4 points. تسمى من تكون في la Coupe du Monde عندك 4 points. بصح دركا ماناش في la Coupe du Monde ولا à part la Coupe Ligue des Nations ولا ال qualification تاع Coupe d'Afrique اللي حنا وهادي. مع كاين T هاي valeur de l'adversaire. تسمى l'adversaire الا تلعب مع فرنسا وتربح شكيت عندك plus de points que تلعب مع ما عارف بلا ما نطيح بهم تشاد ولا في les points اللي تربحهم. Elle est calculée de façon très simple autour d'une structure. 200 points valent valeur attribuée au leader du classement. Son classement FIFA, exemple pour la France, désormais dixième, c'est 200 points, enfin 200 points moins 10, soit une valeur de 190 points. هذه من عطاوها في ال T. ودركا le C égale coefficient des confédérations. ايوا صح، شحال كل confédération شحال عندها من points. Il s'agit du coefficient du continent auquel appartiennent les équipes. L'Europe ou l'Amérique du Sud valent 1 point. Ça, l'Europe, l'Amérique du Sud. L'Afrique et l'Asie 0,86. L'Amérique du Nord 0,88 et l'Océanie 0,85. شوف شوف كيفاش يديروا. تسمى l'Afrique مع كاع les équipes ومع كاع les joueurs اللي في l'Europe عندهم كيما هما كيما l'Océanie، كيما حنا، كيما يقول لك la Nouvelle-Calédonie ولا معليش. Voilà pour la formule mathématique. Qui explique clairement, ne révèle aucune complexité apparente. Ça. Bon. هذه هي خاوتي، تما يحسبوا على كلش، على حسب الماتش الا كان amical ولا على حسب الدولة اللي تلعب contre عليها ولا على حسب la confédération اللي راك فيها. تما حنا في l'Afrique ما كنا بوبي ما كنا بوبي. Bon, en fin de compte ما انا فاهمين فيها والو. انا لي انا ما فيها لا calcul لا والو خاوتي. تربح Coupe d'Afrique normalement راك مكلاسي، تربح Coupe du monde normalement راك مكلاسي، تربح Coupe تاع امريكا normalement راك مكلاسي. ما خسرناش حتى ماتش تتكلاسا. بصح هي كلش دراهم. فيفا كوكا كولا، شكون اللي يحكم؟ la FIFA ولا كوكا كولا؟ ها كوكا كولا تقول لهم ما نزيدش نعطيكم الدراهم. هذه هي normal. انا عندي هكذاك كلش محسوب. هذا نعطيكم exemple بلي كلش surtout في l'Afrique كلش pourri. الكاميرون في les années 2000 حتى عندها عامين ثلاثة كانت هي ال meilleure équipe africaine. علاش؟ كان عندهم ال meilleur joueur de tous les temps في l'Afrique، le meilleur joueur هو اللي كان مربح. عرفتو شكون؟ لا لا، ماشي ميلان، ماشي سامويل ايتو. هاي يزيدكم خمو، نعطيكم 3 secondes، 2، 3. عيسى حياتو. عيسى حياتو هو ال meilleur joueur de tous les temps تاع الكاميرون وتاع l'Afrique. ملي جا ولا président تاع la CAF السيد، الكاميرون ولا تربح. علاش؟ كاميرون ال retour عندهم، l'arbitre معاهم، الستاد معاهم، كلش معاهم. هو راح الكاميرون ما تشوف فيها الضوء كاع، كاينه ولا ما كاينش. وقبل ما يروح عطاهم Coupe d'Afrique comme par hasard. حنا كنا نظلوا نشتكوا منه، تهنينا منه يا اخي، كان هرنا jamais عطانا Coupe d'Afrique. من كان هو كنا نظلوا ندومونديو. Bon، باش تعرفوا باللي الكواليس، وحنا راكم عارفين الافارقة يا اخي ما nous considèrent pas comme منهم plus ou moins. Mais معليش، انا مكلاسين 50 خوتي، انا نفهمكم، مكلاسين 60 ولا 100. المهم حنا المهم نربحو يا اخي. وتما نتوما في الاوراق راكم خير منا، بصح حنا في les titres رانا خير منكم. كاين des équipes اللي يربحوا des matchs وكاين les équipes اللي يربحوا des titres. هذا ما كان خاوتي. واش نقول لكم، ما نطولش عليكم. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.